السلام عليكم. الحلقة ديال اليوم غتكون خاصة un petit peu technique حول comment on doit calculer la hauteur de compression ديال une boîte. هذيك la hauteur de compression d'une boîte راه كتكالكولا وكتعبر في لا ماشين. كيف كنعرفوا دابا لا plupart دي ماشين اللي كاينين سون دي ماشين سوم، اما ديال سومطغاد، اما دي جيكا سوم، اما ديال ام سي جي، كلهم دي سوم، كلهم اما دي 444 434 دي مارينا، دي ماشينا 5 تات، دي ماشينا 4 تات. هادشي اللي كاين. دونك كلهم هاد لي ماشين لي تات هما ils sont موبيل، هما اللي كيطلعوا وكينزلوا. دونك لا كومبريسيون كتريقل من لي تات، هما اللي كيطلعوا وكينزلوا. Les pieds ils sont fixes, les pieds sont fixes, ولكن les têtes elles sont mobiles. Donc, comment on doit calculer هذيك la hauteur de compression? Donc, اللي قبل ما نكالكوليو هذيك la hauteur de boîte، la hauteur de compression، خص كاملين الناس لي ميكانيسيان، كنهضر مع لي ميكانيسيان الحرفية، خص كلهم يكون عندهم واحد المونتاج تقريبا بحال هذا. هذا المونتاج il est simple، ما عندوش بحال هذا المونتاج يحاول يصوب عند تورنور. هذا المونتاج اللي ساهل، كيتكون من 3 بياس. هو كوم ان بولون فيه فيلتاج، غير هو الفيلتاج اللي فيه فيلتاج رقيق باش يمكن ليا ريغلاج فان كوم كيف بغيت، ماشي ان بالي كبيره، فيلتاج رقيق بزاف. دونك هذا 3 بياس بحال هكا، دونك ساهله تصوب. دونك ملي كتكون عندي هادي اللي كيمكن ليا بها، كتسهل عليا بزاف الحوايج، كيمكن ليا نعبر بها لا هوتور دو كومبريسيون. دونك هاد لا هوتور دو كومبريسيون كيفاش يمكن لي نكالكوليها، اللي هي مهمه وضروريه جدا. كيفاش يمكن لي نكالكوليها؟ كنشدو اون بواط فيد، كنعبرو لا هوتور ديال البواط فيد، لا هوتور ديالها، كنشدو ديك لا هوتور ديال البواط فيد، كنقصو منها لا هوتور ديال لا ليفر دو بلاكيت، لا هوتور ديال لا ليفر دو بلاكيت. هذيك لا هوتور ديال لا ليفر دو بلاكيت كنعبروها كنقصوها من لا هوتور ديال لا بواط ديال لا بواط، وكناخدو 1 مليمتر دو كومبريسيون. كناخدو داك لو غوسور اللي عندنا، كنقولوا بانه هو كنخدموا به 1 مليمتر دو كومبريسيون. ا ليبوك كنا كنخدموا ب 2 مليمتر، بحكم ان كان الميتال ديال لي بواط، الميتال اللي كيخدموا به لي فورنيسور كان بلوز ايبي، كان غليظ. من بعد دابا مؤخرا ولاو توت لي فورنيسور كينقصوا من الميتال. دابا لي ميتال اللي كيدوروا هو اونتر 0.14 0.15 حتى 0.17. دونك داكشي علاش ولينا الغوصو كنعطيوها 1 مليمتر دو كومبريسيون، حيت ليبيسور مابقاش غليظ، نقصو منو. دونك كنشدو، قلنا لا هوتور ديال لا بواط، كنقصو منو لا هوتور ديال لا ليفر دو بلاكيت، وكنقصو منو 1 مليمتر دو كومبريسيون. دونك نعطي مثال، مثلا اون بواط شدينا عبرنا لقينا فيها 27.8، كنشدو ديك 27.8، كنعبرو لا ليفر دو بلاكيت مثلا لقينا فيها 4 مليمتر، كنشدو ديك 27.8 كنقصو منها 4 مليمتر، كنقصو منها كنزيدو نعاود داكشي اللي خرج لينا كنقصو منو 1 مليمتر دو كومبريسيون. شحال كتعطينا؟ 23.8 اكزاكت، 23.8. دونك هذيك 23.8 هي لا هوتور دو كومبريسيون اكزاكت ديال هذيك لا بواط اللي عبرتي اللي غتخدم. دونك هذيك 23.8 غنشدها، غنديرها هنا، غنعبر بالبيا كوليس هنا، خصني ندير 23.8. دونك كنجي لا ماشين، كنجي في لا بوزيسيون ديال لو ديبي ديال السيرتيساج. يعني الا كانت اون ماشين اون سول تيت، كنجي في لا بوزيسيون ملي كيطلع البيي دو كومبريسيون، ولا تيت ملي كيجي الموليت، ملي كتجي ديال الا كان فيها اون موليت دو كلينشاج، اون موليت دو كوريناج، كنجي كندور الراس حتى كيجي، حتى كتطلع لو غولمون ديال لا باس فوق لا كام دو باس. دونك لو ديبي ديال الكوريناج، الا ما كان عندي الكوريناج، كان عندي ا بروميير باس دوزيام باس، كنجي لو ديبي من او مومون ديال ملي كيبغي كتطلع لو غولمون سور لو كام دو باس، يعني لو ديبي دو سيرتيساج. ا سو مومون لا كيكون عندي البي اون هو،
يعني هذاك هو لو ديبي ديال السيرتيساج. كنشدو كنديرو هاد لا بيس اونتر بلاكيت اي لو بي دو كومبريسيون، وكنحلو السيراج، كنحلو لي تيت، وكنهودو الراس. الا كانت اون سول تيت كنهودو الراس، كنحلو لي بولون 24، وكنهودو لا تيت، كنهودو لا تيت حتى كيولي عندنا هذا اونتر بلاكيت اي بي دو كومبريسيون، هذا الي افلور، جوست افلور. ملي كنعبرو اكزاكت، ديك الساعه كنسيريو لي بي، كنسيريو لا تيت لي بولون، لا تيت لي بولون 24، كنسيريو لي بولون ديال لا تيت مزيان. سيرتو خصنا نسيروهم، حيت كاين الناس اللي كينساوهم او مومون د الخدمه، كينساوهم او مومون د الخدمه. الا خليتيهم محلولين كيقدر الراس يطيح ويهرس لك البي د كومبريسيون كامل، ويهرس لك الصابو كامل. دونك كنزيروه، وهذاك ملي كنعبروه راه هذاك هو العبار اكزاكت ديال لا هوتور ديال لا بواط. الا ما كتعبرش هذاك لا هوتور ديال لا بواط راه ما عندك والو، راه ما عارفش فين انت كتخدم، كيفاش تتخدم، ما تعرفش. حيت الا بقيتي كتهود على الله، على الله ما كتعرفش راسك انت فين، فاش كاين ولا اكزاكت فاش خدام. ملي كيكون عندك شي مشكل ما كتعرفش منين، اما الا كنتي عبرتي هذا درتيه اكزاكت، دونك هذه حيدتيها الى اكزاكت. دونك الا كان عندك شي مشكل ديال لي كروشي ناقصين وشي حاجه، كتعرف انه من شي حاجه اخرى، من جهه اخرى. هنا اون ماشين اللي هي بيان اونتروتوني ما فيها اوكان جو، راه الوقت اللي كدير كتعبر لا هوتور راه غيعطوك لي كروشي مزيان، غيعطوك لي كروشي مزيان. عاد كيبقى لك لو غوسور دو كومبريسيون. لو غوسور دو كومبريسيون غنهضروا عليه في حلقه اخرى، حتى هو راه كيطارى. حيت هذاك لو غوسور دو كومبريسيون راه ماشي عا كنديرو دو غوسور دو كومبريسيون وكنزيروه على الله، حتى هو ما كنعرفوش شحال كنزيرو فيه. هذاك راه حتى هو كيطارى وكيتعبر بالكيلو. كاين اون اباري كي سابيل دينامومتر كنعبرو بها، كنطاريو بها داك لو غوسور، كنعطيو شحال من كيلو خصو يدير فيه سويفون لو فورما دو بواط اكزاكت. ا مومون ملي كتكون عندنا لا هوتور دو البواط اكزاكت، لا هوتور ديال لا كومبريسيون اكزاكت، وكيكون عندنا لو غوسور الي بيان الي طاغي في الكيلوات ديال هذيك البواط اللي عطيتيني طاريتو بلو كومبريسيون متر، ودرت فيه لي كيلو اللي خصو يكون فيه، راه ا سو مومون لا لا ماشين الا ما كان فيها حتى شي جو، لارب دو كومبريسيون ولارب برينسيبال ما فيهمش لو جو، اوتوماتيكمون غيكون عندك لي كروشي في لي نور. دونك هذا هو الدرس ديال اليوم، والدرس راه مهم، وكنتمنى كاع الحرفيين اللي ما عندهمش لا بياس يصوبوها، راه مهمه بزاف بزاف بزاف. حيت بزاف الناس كنشوفهم كيهودوا لي طيط، عا كيقولوا ليه راه الكروشي ناقص، كيمشي كيهود لي طيط، كيبدا عا كيهود، وداك التهواد راه كيجيب لينا المصايب، كيهرس لينا، كيخرج لينا دي بياس، كيخرج لينا على بزاف د الحوايج في لاماشين. كنبداو عا كنهرسو وكندكتو. دونك راه هذا هو العبار اكزاكت كومون اون دوا كالكولي لا هوتور دو كومبريسيون. اي فورما ديال البواطه كيف ما بغات تكون، كنشد لا هوتور ديالها، كنعبر لا ليفر دو بلاكيت، كنقصو من لا هوتور ديال لا بواط، وكنقص 1 مليمتر من لا كومبريسيون. 1 مليمتر في البواط كلوب. عندك عاوتاني لي فورما الكبار، كل فورما وعندها لي غوسور ديالها. مثلا لي فورما اللي كبر من هادي مثلا راه كاين اللي عندها 2 مليمتر، كاين الفورما اللي عندها سويفون لو فورما دو بواط. المهم كنهضرو اون جينيرال على الفورما مثلا دو كلوب، الي 1 مليمتر سوفيزون. الا عطيتيها 1 مليمتر الي سوفيزون. بارك. دونك كنتمنى هاد الدرس يكون مفيد، والحلقه الجايه غادي ندير فيها كومون دوا طاغي لو غوسور دو كومبريسيون، حيت داك الطرا ديالي مهم، وداك لاباغي باش كيطارا الروسور مهمه بزاف. راه اللي ما عندوش خصو يحويش ليها، راه ضروريه بزاف، وضروريه بزاف في الناس اللي عندهم لي ماشين كتر، لا ماشين اللي فيها كتر من تيت، لي ماشين ا 4 تيت، لي ماشين ا 5 تيت، راه مهمه. اللي ما عندوش داك الدينامومتر راه ما راه لي تيت عنده ما يكونوش ايدونتيك، كل راس غيكون عنده في شكل. دونك الحلقه الجايه غنحاولوا نشرحوا فيها كومون دوا طاغي لي غوسور دو كومبريسيون. دونك كنتمنى الدرس يكون مفيد، واللي عنده شي سؤال مرحبا، وكنتمنى تدعموني وتشجعوني باش يمكن ليا نحاول نزعم، ونحاول نبقى نستمر في
في هادشي اللي بديتو، وشكرا.